Une fois par semaine, سكر ولا عسل. هذا ما كان. Oui, du sucre et du miel في la douche. مليحه. في le bain تاع السمانه تاع ال week-end je veux dire. مليحه مليحه مليحه. Ça donne واحد l'hydratation, واحد le teint, la peau تاعك تولي هكا. Donc انت راكي من النوع اللي on prend soin la peau تاعنا آه oui، قبل لازم. ما نروحو نحطو الماكياج. وملي كنت صغيره.